احنا عادة كي يبدا انسان مش لاباس نقولوا انسان مريض، واذا كان تونس مريضه شكون طبيبها سي الباجي؟ الشعب. الشعب اذا كان خليه يحكم، لكن يظهر ثم محاولة باش نعزل الشعب عن ابداء رايه في كثير من المواضيع، وهذه الاشكالية. ليش؟ لان نحن في تونس يعني عندنا ازمة اخلاق، وعندنا ازمة قيادة لا مصداقية لها. وانا نقول لكم برشا ناس متخوفين من المجلس التاسيسي، وبرشا ناس عندهم طروحات اخرى، وانا نقول الشعب هذا لا تجتمع امتي على ضلال، اللي مش يختاروا الشعب راهو صالح، ولا بد نمشيو معاه ونأيدوه ونعملوا معاه مهما يكون، ما دام خرج من صناديق الاقتراع، وما دام الاقتراع وقع في ظروف طيبة.